عددوها أيغري عددوها أيغري قنبت عسراء حادي أدينا قدس دنجل مريم لعالم مولوز تقلت أتلو قنبت عسراء حادي مريم حزبة أيغري سلام طعنا بالله ملا أخرنا عت عالم لتجنيو تختلت إمنات أرثوذكساويت قدست بيت كريستيان لما عنت لا أبزوا دو تجري كتما مايج أو كاب تجنيو عبيت دبرتات داب كافتا ما أخل كتما لاب مبرق قصي لتجني بزح تاريخ دسندات كلنا دنفلتا مستاريكنا لتتأسسر دبرت هاي قدست دنجل مريم حزوا قدام مايج أو تجنينا هنا أدينا قدست دنجل مريم حزوا عبيت تاريخات دسندات عبيت نجستات سطوتات لبرخوت الله هاون دجنا بتدقاقامي قاصولتات البصحة عبيت جيجانو ناي هاجر عبيت جيجانو ناي هايمانوتنا بخبر العرف الله فمني طلعوا نجزاو بخبر العرف الله أدينا قدست دنجل مريم كم مزوع لبهال كباب عفار لمسات قدما لاب مهبر بكرو العرفات قد سلان دجنا مسعى لكل جزء عفزي لتقدس أو دمرت لعرفتي عملتو تفضل دو قنبت عسراء حدي نايمي بيتاچن قدست دنجل مريم تدل على كبر بعال مخانو قنبت عسراء حدي أدينا قدست دنجل مريم أو هاجر جبسي دبر مطماق بيت كريستيان بداية هايمانوت مفللاي لكل ود سول بحال لتجلس أتلو ويم لترأيتلو عوي كبر بعالي سلزي أملا كبابتات زوادو يكون أملا كبابتات تجرايد النغم أمنتي أرثوذكساويت قدست بيت كريستيان كلهم نعسو عويو أدينا قدست دنجل مريم أمريت وريدا لدك سبات لتجلس أتلو سلالقنا لو مون كاب دنهنا أجمع كترنا جفنا دنهنا يوز أجمع كترينا كتو حسنا ما أنتان كلنا أو دمهرتك نجني بخبر نعدم لنا علت عسراء حدا جنبوت دبرت هاي قدست دنجل مريم حزبا قدام دل على نايت كبر بعال سنبل تداليله منفساوي مرئيتات ياريداوي زيماتات لتفلالوي بحلاو مرئيتات أفزي أو دمهرت زك كايديوم سلازي تبابد عدلكم بتبابهم لتفلالوي لتبيت كريستيان لمتنو لما بيتاچن كبر الهو ناوتتات لنهوهم بناوتهم لتفلاليو مبع سطوت على حسخهم أبزي أو دمهرزك تجنيو بركة كتكافلو بخبر عدم لنا طبابنياتات ناي زماري مسارح موسيقاتات لحسخهم سب جنا سب جرا شمباقو خالوت لتفلاليو ناي زماري مسارح موسيقاتات لحسخهم طبابنياتات
አቦታትና መዘምራን ሊቃውንት ካህናት ዲያቆናት ምእመናን አመንቲ ንዓሱ ወይ ሁሉም ክትግነዩ ሰባ ፍራስ ተፈላለዩ ምርኢታት ተቅሩ መናእሰይ በባህላዊ ምርኢታት ክትዕጅቡ በክብሪ ተዓድምኩም እንኹም ናይ አድና ቅድስት ድንግል ማርያም በረከት ንምግናይ ሁሉም ኦርቶዶክሳውያን ንአስዕወዩ ካብ ዕለት 20 ዋዜማ ጀምሩ ተፈላለዩ መንፈሳዊ ምርኢታት ቃርዊኦም መጽኻትኩም በረከት ክትካፈሉ ዕለት 21 ጉንበት አመሬት ወሪዳ ለደቀ ሰባት ለተገለጸትሉ አበ ሀገረ ግብጽ ደብረ ምጥማቅ መጽያ ለእስላም ይኹን ለክርስቲያን ሁሉ ለተገለጸትሉ ይሞ ለሙውን ለነህና ጭንቅ ለነህና ጸገም እዚ ህዝብ ዝላአተው መከራ በአካል ተገሊጻ መከራና ድየላ ድየትን ገፈልና ስብሃት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክብር